حبايبي القمر عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. لو عندك المكونات دي في البيت هتعملي احلى اكله تنفع فطار وغدا وعشاء. يلا بينا نشوف بالمكونات دي هنعمل ايه. دلوقتي انا عندي بصي دول كان في 3 بطاطسيات عندي في البيت اهم، قشرتهم وقرنين فلفل كوبي و3 طماطمات اهو وبيضتين عشان احنا اصحاب ثروه، وعندي شويه موتزاريلا وشويه زيتون وحبه جبنه تركي. يلا بينا نشوف هنعمل بدول ايه. دلوقتي انا هجيب المبشره بتاعتي وامسك البطاطس ابشرها. انا دلوقتي بشرت البطاطس بتاعتي اهي، هركنها بقى على جنب، وهاجي هنا بقى على الطماطم نفس البتاع هعملها. هجيب الطماطم بتاعتي اهي نفس البتاع هعملها حلقات بدي. دلوقتي انا عملت الطماطم بتاعتي كده زي ما شايفين بالمبشره، هاجي بقى اعمل الفلفل معاها بنفس الفكره برضه. عملت الفلفل كده، انا بحب المبشره بتاعتي لان بتطلعوا حلقات رفيعه ومش بتضايقني، والطماطم برضه. يلا بينا نشوف هنعملهم ازاي. انا دلوقتي عندي البطاطس بتاعتي اهي، هم جايه نازله عليها بالطماطم اللي انا قطعتها هي والفلفل كده، وهقلبهم مع بعض كويس قوي. انا كده قلبت كل المكونات مع بعض زي ما حضراتكم شايفين. هاجي بقى هنا انزل عليها بالزيتون برضو اقلبه معاها والجبنه، وهاخد شويه من دي وهخلي الباقي. احنا دلوقتي بقى قلبنا كل المكونات مع بعض زي ما انتم شايفين كده. هاجي بقى اركنها كده على جنب، واجيب الصينيه بتاعتي الجميله دي واحط فيها شويه زيت صغيرين. دلوقتي انا حطيت فيها نقطه زيت زي ما حضراتكم شايفين. هقوم جايه بقى نازله بالمكونات الجميله دي. عايزه اقول لكم والله العظيم الوصفه دي حلوه جدا وهتعجب ولادكم. الاطفال اللي ما بتحبش البطاطس المهروسه ولا البطاطس عموما ولا الحاجات دي هتبقى مغريه جدا وهتخليهم ياكلوها. شايفين انا عملتها ازاي؟ اهي عملتها في الطبق، رصيتها في الصينيه كويس جدا. الخطوه بقى اللي جايه دي مهمه. دلوقتي انا هقوم جايه ماسكه البيض بتاعي، جايبه بيضتين اهو، مسحت بتاعها عندي بيض ايوه، وهحط عليهم شويه فلفل وشويه ملح، وهقلبهم كده اضربهم مع بعض كويس. انا هنا ضربتهم كويس قوي مع بعض اهو. هنزل بقى انزلهم على ايه، على البطاطس بتاعتي كده، هرشهم كده على الوش ايوه. هجيب بقى بقيه الموتزاريلا اللي عندي احطها كده على الوش، ولو عندك جبنه تركي مبشوره ممكن نرش على الوش. يلا بينا بقى نشوف هنسويها ازاي. انا هنا بقى هحطها على نار هاديه زي كده اهو، عملت اهو جايه احطها على النار ومغطيها. لو انت عايزه تحطيها في الفرن عادي براحتك، بس انا بحب اسويها على النار وبعد كده اشغل عليها الشوايه 3 دقايق الوش يحمر بس. دلوقتي ده حبايبي شكلها بعد ما طلعت من الفرن، شايفين عامله ازاي؟ عايزه اقول لكم ان الريحه والطعم هيطلع عظمه. بصوا هنعمل ازاي وهتعجب ولادنا اللي هم مثلا بيدوخونا في الاكل، مش بيرجعوا ياكلوا البطاطس البيض، وحاجه جديده تنفع فطار غدا عشاء. لو عندك بواقي بيفي حطي، بواقي بسطرمه حطي، اي حاجه مفيش دي حلوه قوي كده زي الفل. تعالوا امتنا عايزه اقول لكم بامانه خرافه وهتعجب ولادنا جدا. ويا رب وصفه النهارده تكون عجبتكم. ما تنسونيش في الشير واللايك والاشتراك عندي في القناه. بألف هنا وشفا.